الحاج من بروفاري شرق كييف مراسل الجزيرة، ويبدو أن لديه أيضا بعض التطورات هناك. عمر، نتابع معك، ما الذي يجري؟ يعني زين، فقط حتى أقرب الصورة، أنا خرجت من العاصمة كييف قبل حوالي ساعة ونصف من الآن. كنت أنوي التوجه إلى بلدة اسمها بوهدونيفكا. هذه البلدة التي وصلت أخبار أن الجيش الروسي أو قطع من الدبابات الروسية توجهت إلى هناك. بوهدونيفكا هذه البلدة تبعد عن العاصمة حوالي 29 كيلومترا أو 28 كيلومترا، وتبعد عن بروفوريا المنطقة التي أنا عند مشارفها حوالي 7 كيلومترات. لكن عندما وصلنا إلى هنا، هذا كان آخر حاجز للجيش الأوكراني، تفاجأنا زين أن الجيش الروسي لم يصل إلى بوهدونيفكا فقط، بل إنه اعتبر بوهدونيفكا نقطة للتوسع بشكل أفقي، وبدأ يحوز بعض البلدات زيليسيا واحد. نعم زين تسمع هذه أصوات الاشتباكات التي أتحدث عنها. الدبابات يعني من الجانبين كان هناك قصف. الآن المعركة يعني أستطيع القول أننا لا نبعد إلا 4 أو ربما 5 كيلومترات. الجيش الأوكراني يعني قطاعه العسكرية هنا على الأقل الظاهرة ليست بالكثيرة، ولكن هناك حالة من الاطمئنان. لا أدري إن كانت هناك مجموعة من الكمائن أو ربما لا يريدون أن يظهرون قوات العسكرية موجودة هنا، ولكن الأكيد الجيش الروسي بعيد عن هذه النقطة بالتحديد. تسمعون الآن هذه أصوات الانفجارات المتبادلة بين الجانبين. أرتال من الدبابات الروسية وصلت إلى هذه المنطقة، انتشرت بشكل أفقي، والمعركة الآن على أشدها بين الجانبين. يعني أستطيع القول أن الجيش الروسي خلال أقل من يومين، لأنني كنت في منطقة بعيدة من بوهدونيفكا هذه التي تحدثوا عنها أكثر من 20 كيلومترا، الجيش الروسي خلال أقل من 48 ساعة استطاع التقدم باتجاه العاصمة ليحوز مناطق بطول حوالي 30 إلى 35 كيلومترا. الجيش الروسي الآن فعليا زين على مشارف العاصمة من الجهة الشرقية، يبعد عنها حوالي 25 كيلومترا فقط. بروفوري هذه البلدة التي تحدثت عنها هي واحدة من ضواحي العاصمة مثلها مثل إيربين، بعيد عنها حوالي 19 كيلومترا. يعني الجيش الروسي الآن رسميا يتقدم. أصوات الاشتباكات يعني طبعا كما تسمعون ليس هناك أي حديث عن وقف لإطلاق النار بلا شك. يعني كلا الجانبين يعني يقصف ويكون هناك قصف متبادل. أنا قبل قليل قبل أن يعني نلتحق بكم كان هناك من الجهة التي كنت أقف فيها خلفي كانت أعمدة الدخان تتصاعد، وهي هذه جهة. نعم كما تسمع زين، قصف متبادل تسمعون بوضوح أعتقد أصوات الانفجارات. هذا القصف نعم القصف بالأسلحة الثقيلة كما قلت. رتل من الدبابات الروسية كان قد وصل قبل قليل إلى هنا قبل كان يبدو اشتباكا، أليس كذلك؟ من الجانب الأوكراني. نعم زين هذا اشتباك من الجانب الأوكراني. نعم، هل سمعتم؟ نسمع هذا القصف. هذا فقط سأطلب من الزميل المصور. هذا القصف قادم من هذه الجهة، بوهدونيفكا في هذه الجهة، إلى جانب منها زيليسي هي بلدة أخرى سيطر عليها الجيش الأوكراني في هذا الاتجاه، العاصمة الأوكرانية في هذا الاتجاه، وأنا بعيد عن هذه النقطة من العاصمة الأوكرانية أقل من 20 كيلومتر زين. أنا قبل 3 أيام مرة أخرى كنت على بعد 60 كيلومتر من العاصمة. ظهرنا هناك خلال النشرات، وما كان الجيش الروسي وصل إلى هنا. يبدو أنه اختارت يعني أن يبتعد عن البلدات الصغيرة التي تسمعون هذه الأصوات سقطت في الجانب الأوكراني في هذا الاتجاه. يعني هذه الأصوات هي الرد من الجانب الروسي. يعني أنا أحاول أنا والزميل المصور أن نرصد قدر هناك دخان يتصاعد. يعني سأحاول أطلب من الزميل المصور أن قدر الإمكان أن يركز على الدخان المتصاعد هناك نعم، هناك دخان متصاعد. هذه هي جهة بوهدونيفكا. الآن القصف من الجانب الروسي سيرد عليه، يعني رد على قصف الجانب الأوكراني. بروفوري بلدة فيها أيضا حوالي 100,000 نسمة. حقيقة عندما زرناها يوم أمس وقبل قليل ما كانت تبدو من البلدات التي يستعد أهلها للخروج أو للإجلاء. ما يزال فيها عدد لا بأس به من الأهالي.
يعني أنا لا أدري من أين حازت القوات الأوكرانية التي رأيناها عند الحاجز قبل ساعة من الآن. كانوا يتحدثون بكل ثقة علما أن ما استطعنا رصده إلا بضعة يعني ربما 20 أو 25 عنصرا ودبابة تقف في مؤخرة الحاجز، ولكن يعني لا بد أن هذه الغابات أو هذه الأكمات فيها ما فيها من الجنود الأوكران، وإلا ما استطاع هذا الحاجز أن يقف وبكل هدوء ويقول لنا نعم أن الجيش الروسي تقدم فعلا ولكن لا بأس. يعني هو هذا ما قالوه لنا. عموما الكاميرا تريكم في الخلف ربما دخان أسود، هذه أعمدة دخان تتصاعد خلف هذه الشجرة من جهة بوهدنيفكا. نعم وأصوات الاشتباكات وإن كنتم لا تسمعونها زين أنا أسمعها بوضوح من الجانب الآخر، بالإضافة لأصوات الانفجارات، بالإضافة للردود بين الجانبين. هذه الرشقة التي سمعتموها هي رشقة يبدو من أسلحة ثقيلة. نعم تشاهدون كما أشاهد أنا الآن الدخان الأسود هذا يتصاعد. من المفترض أن هذا هو الجانب الروسي، الجانب الذي وصل إليه الجيش الروسي. الحقيقة زين يعني هذا التقدم أستطيع القول أنه ربما مفاجئ، لأننا كما قلت قبل يومين فقط وصلنا إلى مسافة 60 كيلومترا 62 كيلومترا من العاصمة، وما كان هناك أي وجود للجانب الروسي، حتى أن الأرتال التي قيل أنها سيقت من الزميل المصور يرى شيئا يعني نعم فقط ينبهني إلى أن الدخان يتصاعد بكثافة. ربما الأكمة أو الشجرة الموجودة أمامنا لا تريكم الدخان، ولكن هو من هنا كثيف يلاحظ، يعني نستطيع أن نراه بوضوح. أصوات الاشتباكات أسمعها قادمة من تلك الجهة. مرة أخرى أذكر نحن نبعد عن العاصمة فقط 20 كيلومترا 19 كيلومترا من النقطة التي أنا موجود فيها. الاشتباكات وهذه الآن تدور في بوهدنيفكا، تبعد من المكان الذي أنا أقف فيه حوالي 6 إلى 7 كيلومتر فقط. الجيش الروسي وصل يوم أمس، الدبابات وصلت اتخذت من بوهدنيفكا نقطة ثم انتشرت بشكل أفقي. أنا مثلكم أحاول أن أرى مثلا إن كان هناك أي يعني على الأقل لا أستطيع أن أرى لمسافة 2 أو 3 كيلومتر، باستثناء الدخان الذي نراه في مؤخرة في الجزء الخلفي من الصورة لا شيء، ولكن أصوات الانفجارات أسمعها بعضها بعيد وبعضها واضح، ولكن الأكيد أن هناك أصوات اشتباكات قادمة طفيفة من هنا ربما لا تصلها إلى الكاميرا. يعني هذا التطور جدا ملحوظ زين يأتي في عدة ظروف. أولا الجانبان قد اتفقا على وقف لإطلاق النار يبدأ من الساعة 9 على الأقل. ما شاهدناه هنا مغاير تماما لهذا الاتفاق. أيضا الزميل وقت تحدث عن وجود طائرات للاستطلاع. الاشتباكات على أشدها. الجيش الروسي الآن فعليا حوالي يبعد عن العاصمة 6 إلى 27 كيلومتر فقط. كما سمعتم الاشتباك ومما فهمت منك عمر الجيش الروسي أصلا استخدم الجيش الروسي قطع مسافة قد تصل إلى 30 كيلومترا في خلال 48 ساعة اقترابا من العاصمة. لكن